للأسف من الإشاعات اللي نسمعها على الصين، خاصة على الماكلة، هي اللي الماكلة تقزز وتعيف. صحيح فما شوية حاجات كيما هكاكا، أو بالحق فما ماكلة بنينة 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 على الآخر، كيما هني خاصة عند المسلمين ماكلتهم ياسر بنينة. بالله كيف تشوفوا الماكلة هذه، تشهي ولا ما تشهيش؟ أكيد تشهي. ومن هني فما تابلو معاها الأسواق. في المتناول زادة، ما هيش غالية. اللفاحات متاعهم ياسر بنينة، يستعملوا الكمون، يستعملوا اليانسون والزنجبيل، الفلفل الأكحل. المرة هذه خذينا اللحم بالكمون معاه بصل فلفل، وهذا كان مستحمر شوية، نسخيلوه بطاطا يا اخي طلع بدنجان. وخذينا مقارونة هكايا.